اليوم لازم انتحر، بس لا يجي ابوي. يا ربي، بس انا شلون خايف. خل يلا خل انتحر وتخلص من الدنيا والبيت والدنيا لا شغل، والنوبة جاي امتحانات وانا بالسادس كش ما قاري، وفوق كل الضيم صاحبتي تعوفني ام وداني. خل انتحر. هسه شو استفاد من الدنيا؟ ما ادري ايش مستفاد. نموت نرتاح. خلها هيجي وخلها هيجي. هاي شتها ايش قالوا لي؟ خل انتحر، خل اموت. إيه نتلت نتلت، زين ما متت، زين ما متت. يعني انا اريد اموت. خل اتخلص من الدنيا، خل اموت، خل ارتاح، خل افتك من الضيم اللي شفته، خل انسى اهلي. يا اهلي، خل اموت. هسه هاي فيت وياي. ها؟ استغفر الله، صار انا منتحر، مو حرام يا اخوي؟ يا حرام، خل نموت تخلص الثانية مال حرام هي. ولا اختني قلت زين ما متت، ولا شنو زين ما متت. انا بنتحر، اريد اموت. خل هاي. هسه حلو، بس طق الكرسي هسه اموت. يا الله يا الله، اشهد ان لا اله الا الله. خفت. يلا خلينا نتحرك، هي اخر لحظه، هي هاي، انا خلص. زياد، ولك شو تسوي؟ ويا اليوم لا حد يحاكيني. بويا بويا. صاير عزيز قبال عيني. بويا بويا. وللنجف ياهو اللي يوديني. انا. ابوي عوفني ابوي، لازم انتحر ابوي. ابوي لا شغل لا عمل وقرايه وسادس، تاليها صاحبتي تعوفني. حقك. ابويا بس اتدلل بروحي. حقك حقك. هلا بروح. لا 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 ابوي، لا، فدوى اروح لك ابوي. ما فكرت بهيلتك ابوي؟ امك هاي المريضه لا سمعت بيك منتحر ايش راح يصير بيها؟ ما فكرت باخوتك؟ اخوتك الصغار وانت كبيرهم، يا اهلهم من بعدك. فدوى اروح لك ابوي، شو تريد اعطيك بس انزل. ها ابوي ابوي، فدوى اروح لك. الوادم هاي وسمعتنا قدام الناس شقلهم؟ وليدي منتحر. ابوي. ولك ابوي هاي جهنم، خذها براسك، والله جهنم يا ابوي. ابوي بقى 40، اي هسه 60 جهنم. ابوي ما يخالف ما يخالف. ابوي فدوى اروح لك اولا. ابوي. لا ابوي لا، فدوى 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 اروح لك ابوي. شو تريد اعطيك؟ انا واخوتك وربيعتك كل احنا نظل نبكي عليك ويصير ليش هيك يصير بينا ابويا؟ فدوى اروح لك ابوي. يا ابويا انا ابوك، انت عزيز عندي يا ابويا. فدوى اروح لك. يا ابويا. ابويا راح تنزل ابويا، راح والله غالي ابويا. عمي ابويا، بعد ابوك عم ينزل. ولك ابويا فهمني ليش تريد تنتحر؟ ابويا مليت، والله مليت من الدنيا والله. ولك ابويا الدنيا حلوه حلوه ويستاهل واحد يعيش ابويا. ولك ابويا شفت لك كم واحد انتحروا، تريد تسوي مثلهم؟ ليش هيك؟ ولك ابويا امك هاي ما فكرت بيها؟ المريضه هاي شو يصير بيها اذا تسمع بيك منتحر؟ ابويا اخوتك الصغار يا اهلهم من بعدك، وهم يحترمونك ويحبونك، وانت وليد حباب ومسلع يا ابويا ليش؟ ولك يا ابويا هذا الانتحار جهنم جهنم، هذا يوديك الجهنم يا ابويا. ليش هيك تريد تشوه سمعتك قدام الوادي؟